بسم الله والله أكبر. أحرار الزاوية تجهيز الهاون لضرب حاجز الرابي وكروم. الله أكبر. وين من طبيعة قذيفة هاي هي؟ نزل بهاي، نزل بهاي فراس. بس خلينا ندق أول شيء فراس، خلينا ندق أول شيء. لا لا. بس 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 بس. نزل. نزل. الله أكبر. أحرار الزاوية يقومون بتجهيز قذائف الهاون لدك حاجز الرابي. الحر سألوه قالوا له شايف معنوية الثوار زادت. تعال حطها. بعد من قدام. حط. يا رب عشان ما تصحى بدي مرة. لا خلاص بس ايه حاجة هيك.